هذا سلطان افضل مصارع في المقاطعة ديالو، واليوم عنده ماتش ضد 10 المصارع. عرف بلي سميتها ارفا، بطلة في المصارعة، باها مدرب، والحلم ديالهم ياخذوا ميدالية في الاولمبيات. وفي هذه الوقيته كان بين سلطان والمصارعه غير الخير والاحسان. من بعد كاع المحاولات ديالو باش يقرب ليها واللي ما نجحت منهم حتى وحده بطبيعة الحال، قرر يولي مصارع باش يعجبها. مشى عند باه وطلب منه يولي يتدرب عنده. دار ليه واحد الاختبار ملي نجح فيه قبله، غيبان بلي فرحات ليه. بداو كيشاركوا الهضرة وكيخرجوا بجوج. نهار على نهار بان بلي كيوليو قراب كتر، واللي هادشي اللي كان كيحسب لسلطان، حيت ملي طلب منها تزوج به جمعت الوقيته سلطان تدمر وتحول من واحد الشخص ناشط كيتريني كيخرج مع صحابو لواحد اخر كيدوز وقته كامل خدمة في الارض ديالهم ولا جلاس في الدار. باه ملي شافو في ديك الحالة مشى هضر معاه وسولو اش واقع. عاود ليه سلطان داكشي اللي وقع مع البنت وقال ليه بلي عمرو تهان في حال هكا. بدا باه كينصحو وقال ليه مورا كل راجل ناجح مرا، ومورا كل فاشل عاوتاني مرا، والناس عمرهم كيبغيو يكونوا مع الشخص الفاشل. داكشي علاش مزيان تتعرض للاهانه، حيت كتخليك تعرف بلي راك فاشل وخاصك تقاتل باش دير بلاصتك. تشارك وانت يلا عندك سيمانه باش بديتي وحتى هي ما جيتيهاش كاملة. قال لي سلطان شبالك ندير combat مع الناس اللي مشاركين وإلا غلبتهم تسجلني. قال لي المدرب مرحبا. دخل الحلبة ولكن كلا قتله ديال الكلاب. قال لي المدرب صافي شبعتي ولا تزيد؟ رد عليه سلطان بلي من هنا شهر غيرجع وغيربح البطولة. مشى من تما وبقى عاطيها غير l'entraînement، الجري، ال musculation، المهم ما كاينش شي حاجة ما دارهاش. تراكتورات هما التاليين جرهم باه، ما بقاش كيحتاج ال terrain باش يحرث، غير هو حرث ارضهم وارض جيرانهم، وهذا الشيء كامل باش يبين لديك البنت باللي ماشي فاشل كيف ما قالت. من بعد ما دوز مده هو كيجمع اللياقة البدنية، مشى تسجل في واحد ال salle باش يتعلم التيك. كون كتفرج ومصدومه. سلطان سلخهم كاملين. ديك الساعة وافق المدرب باش يسجلوا. من بعد شهرين كيبانوا في المسابقة. دخل سلطان الحلبة وفاجئ الجمهور من يسلخ كاع المشاركين، وهو غير مبتدئ وماشي بزاف باش بدا. غيكون المدرب كيتفرج حتى غيجي المساعد ديالو وغيقول ليه بلي سلطان تحدى واحد المصارع كيوزن ال double ديالو. المدرب تصدم، مشى عنده بدا كيغوت عليه وقال لي عرفتي راسك شنو درتي؟ يلا 3 شهور باش بادي وكتحدى واحد بحال هذاك، لا انت كتقلب على الموت ما فيهاش. بقى غير ساكت. خرج المدرب وجات البنت يلا بغات تدوي معاه، سمح فيها وخرج. دخل الحلبة، عطاهم الحكم الانطلاقة وبدا ال combat مع هاد الجبل. مع البداية هزو داك المقدر وضربوه في الارض، خرجوا ارتاحوا. ملي كان خارج مشات لعنده وطلبت منه السماحة. قال لها علاش كطلبي السماحة؟ كاع هادشي بالفضل ديالك، ينعل والديك طلعتي عنيبه كنت مستنيك تقمعها. هاد المرة هي طلبت منه الزواج، وافق وتزوج بها. بقاو بجوج كيشاركوا في المسابقات وكيربحوا الميداليات، ومازال الحلم ديال اريا وباها ياخذوا ميدالية اولمبيه. سافروا بزاف ديال الدول ودوزوا وقت زوين. وملي رجع واتصل بصاحبه قال ليه مبروك تزاد عندك ولد. خدا سلطان الطيارة من بعد الطوموبيل، وصل للسبيطار، دخل كيجري لقى مراتو واقفة، وهنا غتصدموا. قالت ليه مبروك عليك الميداليه، ولكن الولد مات، كان عنده نفس الفصيله ديال الدم النادرة اللي عندك وما لقينا حتى حد يقدر يتبرع عليه، انت الوحيد اللي كنتي تقدر تعتقه، خليتينا ومشيتي. ديك الساعة خرج هرس التمثال ديالو واعتزل المصارعة. مور هادشي بمدة قصيرة ماتت جداتو وتبعها باه. من داك الوقت حتى لدابا وهو بوحدو. سولو اكاش على اريا، قال لي بلي مقابله ال salle وكتعاملوا بحال الا ما كتعرفوش. وحاجه اخرى، من داك النهار هو كيتقاتل باش يبني بنك ديال الدم وما يخليش ال plan اللي وقع لولدو يتعاود. ملي سمع اكاش القصة ديال سلطان مشى عنده وقال لي عرفتك علاش اعتزلتي، وعرفت بلي باغي تبني بنك ديال الدم. المصارعة هي السبب في هادشي كامل، وهي تقدر تعاونك تصلح كل شيء. في الاخير دار ليه ال carte visite ديالو في الجيب ومشى. غيكون سلطان راجع لدارو وهز في يدو ال dossier ديال البنك. اما مول الكاميلات اللي مولو سالا stock وجاب واحد اخر. مراتو غتكون فين ما مشات كتلقى تصاورو والناس كيشجعوه، حتى من باه اللي كان معصب عليه ولا كيشجعو. في واحد من الماتشات ديالو طاح مع واحد اللحية خطار، ضربو بواحد الركله هرس ليه ضلعه. حاول صاحبو يقنعو يخرج ولكن ما بغاش وكمل الماتش. بدات ال round الثانية، بقى اللحية مركز ليه على جنبه ومن بعد ضربو في الارض وكيبان ما بقاش قادر يوقف. في هذه اللحظة غتبان ليه مراتو جات باش تشجعو. هجم عليه اللحية باش يفيني ولكن هيهات، بغى يضربو قدام المدام، مهبول هذا. خوالي سلطان ناض هرس ليه يدو، ولكن قبل ما يخرج غيب. اتصل صاحبه بمراته اللي غتكون في الهند وقال لها بلي عنده اصابه خطيرة، وهنا غنعرفوا بلي اللحظة اللي شافها كان غير كيتخيل. غيكونوا معاه في السبيطار، تما غيجي الطبيب عند اكاش وغيقول ليه قنعو ينسحب، وإلا دخل لل ring ما نضمنش ليك بلي غيخرج حي. دخلت مراتو تصالحات معاه وقالت لي كلشي برا ما باغيكش تدخل الحلبة حيت كيظنوا بلي غتموت، ولكن انا تايقه فيك وعارفك تقدر تربح. تبيع العجل بغاة يموت باش تورتي، حتى راه ضاحكي راه بصح تايقه فيه. جا وقت ال finale اللي كيترقبوا كلشي، غيكون فيه سلطان ضد اخطر واحد في المصارعة. المحنة ما كايناش، اللي شدو كيصيفطوا البرنامج مبتسمون رغم الاعاقة. هادشي لما وغيكون كلشي فرحان ليه بالخصوص المدرب ديالو. خدا الجائزة، رجع لمراتو وبنى البنك ديال الدم، وهذا الشيء بفضل اكاش اللي رجعو من الهاوية، وحتى هو استافد وقدر يرجع لاتحاد المصارعة الهبة ديالو. والمهم هي مول الجميلات سالا stock. حتى لهنا غنكون وصلنا.